أهلا ومرحبا بكم في ليزي جادجتس. اليوم كما رأيتم في المقدمة لا مفاجآت، الأمر كله يتعلق بلعبة فورتنايت، قد يطلق عليها البعض لعبة التصويب والباتل رويال، وهذا هو قناص زيتروني الأسطوري بدون منظار. لقد قاموا بإزالته لأنه كان قويا للغاية ولا يمكنني رؤية زر التشغيل، لا أعرف مدى فاعليته، لذا دعونا نكتشف ذلك. كيف تشغل هذا الشيء؟ ليس لدي أدنى فكرة، ربما نحاول هذا. واو، وما هذا الصوت؟ بوم. إذا كان بطيئا عند تشغيله. حاول محاكاة المظهر الأصلي، لذا كل زعانف التبريد الموجودة على الغطاء لا تزال موجودة، وكذلك شعار زيترون والأرقام الموجودة في الخلف على الأخمص، وكل شيء تقريبا كما يظهر في اللعبة. على الأقل حاولت ذلك. والآن دعونا نلقي نظرة على الجانب الآخر. أهلا بكم في الجانب الآخر. على هذا الجانب لدينا الحجرة التي تكون فارغة في اللعبة، لكن في اللعبة يتم تخزين البلازما فيها. ربما هي التي تولد الصدمة الخارجة من هناك. أنا لا أملك بلازما، لذا صنعت أنبوبا يضيء باللون الوردي لأنه وردي في اللعبة وأنا أحب الوردي. آمل أن تحبوه أنتم أيضا. على الحجرة يمكنك رؤية القليل من الاهتراء. حاولت أن أجعلها تبدو مستعملة قليلا وليست جديدة تماما. نفس الشيء بالنسبة للمخزن. منحته القليل من لمسات آدمي سافاج. كان علي إجراء بعض التغييرات. كان علي ذلك. حسنا، لم يكن إجباريا، لكنني فعلت ذلك لأن المخزن على سبيل المثال كان يبدو مملا، لذا الآن يضيء بمجرد وضعه في مكانه. يبدو الأمر وكأن شيئا ما يحدث. خلايا أو مقذوفات مشحونة تبدو أفضل بكثير من مجرد براغين. وكيف تفعل ذلك؟ دعونا نرى. حرارة، حرارة، والآن سأعرض لكم آخر التغييرات التي كان علي إجراؤها. هذه المرة كان علي إجراء تغييرات لأن اللعبة تحتوي على خرطومين متدليين هنا، وهو أمر غير عملي لسلاح ليزر، خاصة مع وجود خراطيم متشابكة. أعتقد أنه إذا تمزقت في اللعبة نظريا سينتهي أمر سلاح الليزر الخاص بك، لذا استبدلتهما بخراطيم معدنية صلبة تبدو أفضل بكثير. تطيح بشجرة ببيئة كاملة. مرحبا.
أحرق مخبأ العدو. أوه. والآن الشيء البديهي، لا تجرب هذا في المنزل. النار الناتجة عن الليزر رائعة، لكنها تظل نارا وهي مزعجة. حسناً. أنا لا أقول إنها تبدو غير صحية، لكن حسناً، هذا ساخن. والقهوة. وهذا كل شيء لهذا اليوم يا رفاق. أخبروني في التعليقات إذا كنتم تريدون رؤية المزيد من أشياء فورتنايت. أفكر في بندقية نيرف. لدي شيء في ذهني بالفعل، أو أي فكرة تخطر ببالكم أخبروني بها في التعليقات. مسدسات، أسلحة اشتباك، بنادق. أنا أعمل على قاذفة الصواريخ الخاصة بي، قاذفة صواريخ نيرف. حاليا أنا مهووس نيرف، ولكن مهما كان الأمر اقترحوه أنتم. والآن اجعلوها تجوب العالم، وأراكم في المرة القادمة.